الحبايب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من سيدي ربي الحبيب الحنين تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا سعداء يا ربي في الحياة ديالكم. جمعة مباركة، الله يدخل عليكم بالصحة والهنا وطولة العمر والرزق والخير يا ربي في حياتكم. اليوم الحمد لله والشكر لله جاتني الخدمة سهلة. اليوم رجعوني الشميطة من بعد ما جوزنا 4 ايام في العتلة كنقلعوا الربيع. عييت تهديت مع الجهد ما عنديش، واللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله. بدونا نقلعوا ربيع العتلة. بصراحة عييت بزاف بزاف، وكل كنقطر بالعرق والسخانة طلعت لي وواحد الحالة لا يرثى لها. وهو يشوف لي المسؤول قال لي اجي مشي انت قطع الشميطة، وداني لهنايا جلسني حدا هاد المويطع في الباربة غزالة كتحمق، والقريعة مغروسة والخضورة وشوية الهواء كينفخ شوية، راه مني تبارك الله الحرارة، ماشي الحرارة خصوصا تحت البلاستيك، تحت المغطط، والمغطط ما عاملينلوش شبكة، محيدلو الشبكة، والسخانة اللهم صل على النبي الكريم. الحمد لله والشكر لله. العراق ما نقولكمش. الحمد لله والشكر لله. قضيت النهار اليوم في العمل ديالي. كنبغي الحبايب نشارككم معايا. كنجي مسحوقه من الدار ما كيبقاليش الوقيت، كنوصل شوية معطلة. كنتمنى نزيد نشارككم معايا في الحياة ديالي، ولكن هادشي اللي قدرني على الله سبحانه وتعالى. شكرا بزاف بزاف الناس اللي كيتابعوني واللي كيخليو لي بصمة جميلة واللي كيوقفوا معايا. الله يجعل سيدي ربي يوقف مع الحبايب ديالي. اللي اول مرة يشوف هاد القناة ما ينساش الضغط على الزر الاحمر ان شاء الله باذن الله باش تشاركوني في الحياة ديالي ونزيد حتى انا حياتي القدام ان شاء الله باذن الله يا ربي. وكنفرح بكل صراحة، ومرحبا بكم والف مرحبا فوق راسي، مرحبا بكم. وانا كنفتخر ونعتز بال abonnés ديالكم، بالدعوات ديالكم، بالتعاليق ديالكم. كما كتفرحوني الله يجعل سيدي ربي يفرحكم، الله يجعل سيدي ربي يفرحكم. وهذه الحياة ام هاني مع العمل مع الحياة ديالها، والحمد لله والشكر لله دائما من الحامدين والشاكرين. هذا هو النهار اليوم، والحمد لله والشكر لله. كما قضيت النهار هذا النهار كنقطع شميطه صغيرة وكنعملها في وسط البلاستيك كحلة، وكنقطع النويه الاخر باش كنخدمو به في الحديدة. والحمد لله والشكر لله على كل حال، دائما من الحامدين والشاكرين. كنقطع هاد الخويطات ستيتوين كنحطهم في وسط الخنيشه والناس اللي كيخدموا الورقة باش كطلع المعوطه، وكنخدم هديه كحلة باش كيشمطوا بها باش ما كطيحش الورقة ديالها بدات كطول باش ما كتقرطش. كنحشيوها بين الخيوطه وبين الحديدة تطلع واقفة، وكنقطع هاد الخويطات ساهلين. الحمد لله والشكر لله. وبكل صراحة أنا كنفتخر ونعتز بالعمل ديالي، واخا شوية فيه التعب وشوية البعد مع البعد، ولكن واخا هيداك الحمد لله والشكر لله. أنا دائما حمد الله وشكره على كل حال، الحمد لله يا سيدي ربي، اللهم لك الحمد. وأنا في وسط واخا في وسط الطاكة وتحت المغطات والميكا والحرارة بزاف، وما كتحش بالهواء والماء دغيا كيسخن صراحة الله. واخا كتبقاي تشرب ما كتحش بديك كتحس باقا فيك الحرارة العطش، حيت الحرارة بزاف تحت الميكا تحت المغطات. ولكن واخا هيداك اللهم لك الحمد، الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. كنبقى معتزة ومفتخرة، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يخلي لي الصحيحة ديالي ويقويني باش نزيد ان شاء الله باذن الله نخدم حتى انا نعيش الحياة ديالي سعيدة في داري ونتعاون مع مول داري. وهذا الوقت ما بقاش واحد ديالي. اليوم هانتوما كتشوفوا عطاوني نقطع الشميطه، هي سهلة اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله. واخا الحرارة فانا دائما من الحامدين والشاكرين، اللهم لك الحمد، الحمد لله يا رب على النعمة وعلى الرحمة. 4 ايام تربت في العتله، ولكن الحمد لله اليوم جيت عند شميطه. الخدمة عندي مرخوفه، شكرا لله تعالى، الحمد لله الشكر لله. واليوم انا ماشية في العمل ديالي كما كتشوفوا معنا، الحمد لله الحمد لله دائما حمد الله شكرا. هاد الزمن ما بقاش د العمل د واحد الشخص في الدار، الزمن طلع والزمن كبر ولا ما كيتلحقش، وكنعاونوا مولي دارنا بحال دائما بحال الجميع، والحمد لله والشكر لله. وساعة ساعة كنمشي نتسخر، نمشي نعمر الماء، نمشي نجيب شميطان السيدة اللي واقفة عليا المسؤولين، وكنرجع وقضيت النهار ديالي صراحة الله الحمد لله والشكر لله على الحمد لله. الحبيب ديالي ما نساوناش من الدعوات، من ال abonné ديالكم، من التعاليق ديالكم، لا يخطيكم لا يخطيكم لا يخطيكم. قد ما كان العمل ديالي متعب وفيه الصهد وفيه البعد، وكنمشي واحد المسافة الطريق باش كنوصلوا له، وقد ما كانت فيه الحرارة فانا كنفتخر ونعتز به الحمد لله والشكر لله. اللهم لك الحمد، الحمد لله يا سيدي ربي، دائما من الحميدين والشاكرين، دائما حمد الله شكره. كنعلي عيني السما وكنشكر الله وكنحمدو الحمد لله والشكر لله. رغم عن كان خدمت العتله وعييت بزاف بزاف، ما كنقدرش نحني بزاف، كرشي كضرني وشوية متعبة، وكتحس دائما بالحرق في النص ديالك، حيت 4 ايام وانتي حانيه 8 ساعات ما تعليش راسك شوية كتجي صعيبة، ولكن الحمد لله واخا هيدا هي دازت، واللهم لك الحمد. ودابا هانا الحمد لله شكرا لله، كنشكر الله على هاد النهار قضيتو جالسة فوق مويكا كنقطع شميطه، اللهم لك الحمد الحمد لله يا ربي، دائما من الحميدين والشاكرين، مفتخره ومعتزه باي حاجة عطاها لي الله عز وجل، كنبقى فرحانة بها. شكرا بزاف بزاف خوتي فيما كنتم.